سلام سلام أمل العالم تركو نيشانالي فتواتن كبران انتخاتاتلتي كمي تخونو كل سلام اكزابير يمسكن بوغاني سلامية نسخاتكم اول بابزلهم هو سلامكم بزح ترفتو للي وبعدتم ولا تسفايا انكو عدوما نو شانالي بسلام مزاهم نايلو ما عندي فيديوز خوون كعمارتيو خمزي افت سكرين تريوز لهم واغا سيراميك حيزلكم مزئ لهم واغا سيراميك نايوش تعدنا نايدقا خندين يونزل حابيرنا قرينا كافتنا يقدم حزي وسي خدو نزل بركز كحد ورحي خلن إذا سيراميك واغا خاب سرح الناس حزي كزي أبي بس يحنزل كرئنا اسكعبي لي فسامة تخطاتلو نشانا لي حدش تزخونكم سابسكرايب نبرا زخونكم كعا لايك شير اناقركم نخطا براتها تعني بتحتنا يلابو كبرات حواتي لايك شير نتكور لي كعا كابلدي انا مسكم قيا مباركس ازي اناولكو واغا سراميك كرئ خالنا ازي تريو زلخم اللامات مالتيو ازي بلج لزو زلنا تقول دمو خمزي حمخشتواي نقر كوين سرا زنيهو كلتا عينة سراميكيو نايوش تعدي سراميكي حيزة مزئي نايوش تعدي بلا ما اسكينو قداما يلو بحرفاف كينو ون قداما يلو كالاي سالساي درجة كم زلو خينو مالتيو جن قدم نافتي ناي سراميك واغان كلنا تي عين السراميك بمستي عقمنا زخاين مست زنهي واغا ودنت مست خبار مخانو مساناسين تاي خيد مس عقمنا تاي خيد مستي عقمنا بتشا زي خونسي اغلغلتو كافتي غزياونت نايتي واغا نهاري وي كعنايتي واغا ودنت زي كنا نري انتاي ذا اكل غزي يصنح عيني زحيش نزل بيز فالصبر يخون متجوزل لكم مالتي كبرات حواتي بسم سيراميك كيركا جزي خمس أي خاني سيراميك قدامي درجة تبهلكم كشات لكم يخليهم قدامي درجة أي لكم حسكم نجازهم تخلوا تخليهم نياتهم تمشيتي سلازم منكم مالتينا كم بتشازي خنس اسخاتكم سلازي تفلتوا بزفال سبرمو رجامي تشجركم أريهم كتجوزل لكم حدا كلاك عني نيوش تعدي إن نيوش سيراميك أيون يحش شنا نزبل ناوتشي بالتعمي إخبار إسكاب سلست الشح ألو إسكاب كل تشحون ألو ناوش تعدخ عنيجي إسكاب شحيش الشميتي سالس هاي مالتيو أتي نايدقنا ناوش تعدين تأيو أفر لا يتيلنا كل سنة نايو على حساب يزهب برقز حز ناوتشي بالتعمي لما تأيو كأوخ عني بالتعمي زبلج لج كم زي بك أدس يزولك صوري نجاريو كأخ عنو دفيت أي حاسسن الملك عسي كم زي نهر قيني أن حي حاسسن تناوش تعدخ عني أوش أبزخنا جزيز فيلي قبري حاسس ينسأل منامن بزحي كونني يمزلوا جنت ناوش تعدي أيون أي فيل زقبر إذا حرفة في مالتي أنا حزي بأرمت مالي واقع سيراميك أيقا زي لماز مالتيو از لماز نيوش تعدد قدامي درجة هاي لزشيد شحيش الدشميتن سالاسان ازي مبل كالاي كوينو زشيد تحرفاف مالتايا شحن 320 سكاوش حي 300 كاوش حي 300 سكاوش حي 320 زلو اتي نيوش تعدو خينس اتحرفاف مالتيو بتحرفاف ويس قدامي درجة ايامتلون بنات هات مصاوعة مالتيو جن بنيوش تعدي اتقدامي زبهال جن اتي لماز ايو عند حد انا وش تعدي خد سرح خوينكم لماز ورو مالتيو كما يقولني حزي حرف هاف كوينس اين شراتت ويك عقلعو عبيت كل يخل يوم كوركن يوم قالن تلو ولا تي حرف هاف كوينس ما يتاتي وما يندحر فاسيسوس حرف هاف يكون اي خنس ناقدني خنشراتك لما تقول ما يندحر عليكمس زي كان شراتتي خال اي شرات بقبه تحسكم وما يبدن بيازريكم تريكم بزح زي كان شراتتي لتسفا يقبر ان كرات حواتي مكنياتهم ازخون الساعات فيل نحس قبر كوين دقامي سيراميك تحدثيهم دقامي سيراميك محدث ما ندم بتاع حاوي كيسار اينا مسرحكم زي قريكم اتناوش تعدو خينو بقدامي درجه مالتي نايوچ زي حسابي نايوچ حزي تخكلنيا اسكال سلسش اسكال سلسي حاو سلسشن حمشتميت ميو السدمو زرزر عقم زلكم نعختم قرفيا جن مستي عقمنا زخيل بز حساب نايوش تعدو خيل قدامي سلازا قطم زرزرو اتلاماز اتك قدامي درجه جيركم تتسرحو يمرز انا نبع المياه كما خرخلو خمس ملاشيوني تحرفافون شحي 3 ايو زرزرو سغنا زخونه ساعات فيل كغبري خالي غبروني ايام لمرقصنيا خوينا مالتينا اتنيوش تعدي تقدامي لمازغن فيل اي غبرن منو عينت اي ايارن
تبهلكم لكمنا واقو دمو شحن 630 إذا حرفاف كعني شحن 300 إسكاو شحن 300 عسران مالتيو كاو سايز زمو سوسا بسوسا نقومتو سوسا نقول نسسا كاو عني حزن أبنت نكاريش حيش 630 تيلنا نقومت 1 متر نقولني 1 متر 1 كاري بحال مالتي سلازي سوسا بسوسا شحي 630 تيلنا يتقدم درجة نكاري ينبي نتا سوسا بسوسا بتشاي خانتي أوزي جرازة أتوكم مالتي كرات حوادي حزن أبنت ناتاتكم جزا نأبنت حمشتن عسرتن بشدشتن سبعة ندحر خيلو ندي مسألو كابي كاب عسرات شعتن اسكاب سالسا كاري مسألو حزين سالسا كاري تخون جزاهم كابي نحسب برو حزي مالتي لك عبيت واي معري نأبنت ناتاتكم سالون حمشت كراوح بشدشتو خيلو سالسا كاري مسألو سالسا كراوح بشحن شدشتميتن سالسا نتيلنايو أروان حمشتن شحن 45 شحن 900 يورمي تقرش يا قولات 46 شحولو مالتيو ثلاثة كاري تليكم كوميو كاو كدمر نبل مركزيكم ناتاتكم حمشتا كرابح ب4 تخينو لون 46 شحن هنا مركزي حمشتا كرابح ب4 10 كاري كرابح بشحن 600 بشحن 600 ثلاثان مالتيو ثلاثان كلتنشح كدمر 46 شح مالتنا سالوننا مريك أسي ساعة شو مونتنش حنود لنا ساعة شو مونتنش حنشد الشميتين كاو ناي سرحتنا نكاري 250 تخينو درجلو خابوتنا بوتاي فلاليو ناي سرحتنا مالتيو سالسا كدمر 5 كراوح ب250 شوعت الشحن شوعت 250 يمزقلو مالتيو برات هذه شوعت الشحن 500 يمزقلو كدمر 7 8 شحنو لو مالتيو كدمر 7 8 شح 5 شحن 500 اسكابنا ايدنا اسكابنا سيراميكو زرزرو اسكاب 9 شح بس ما احتنسى واقو كره خل دحنا يمثل قنت هتقرايموس 8 قريش حزي اقول ناي بزي ناي سبينتو بناي بزي ناي حصا بتزل حز علاقه مالتي كوسك انسكعني زرزرو حاولنا نري نخون كم زي يوسخ تسفا نقبر كاوزي بلعل توسيخو يا من كغزو خيني رواي يا قدم حزي قدم 3 ورحي زي قداماي درجه شحن 480 نيرو عدوا أما على خاني شحن 430 نسكاو شحن 400 نيرو مالتي حزي وسخو أنا اليوم كم تزلوا مثل نس شحن شيء 30 كلنا خلوا دنقيس أما عز وسخو إلى يمس حزاز 4 جزي وسخو تبهلكم مالتيو إننا يا نحنا نحسب كله نص زخون كله ينهي بتشبت عمي خبير تخيلك جزي هم أمات سيراميك بدعم تسبر أيوس لذيذ عايز أمد لكم سب ترخيكم تعي زأمد الكاسب ندحر ترخيو مالتي جزي هم ما زمسلو نجاري لي زرا أحد خون يخون وسخن بين أنا سخر المغنيات ولا حنتي لان مالتينا جزيكم تتأمو أمتو سأنجز بالكم أمات الحزير السنة زر النازل حد كنول مالتينا بايزوي نيش تعدي سيراميك تلامات إذا قدامي درجة أزيو نعيي بدعم يدسيلني بنياتهم بزح رزحاتونا يفلتن نود فيتو كان دنزيزو يحاسيس تتبهايلو كان زي بزح يفلت كاو عني كان اي درجه زبهالو مزيو عاوزين بعينت كلرن هو نكشنا ني شنت بيت دليتكم عينت حبر تمرطو تخليهم ازي بخال اي درجه ايو زي تريغو زلهم فيديو مالتيو زرزره مغزاخم زي اريكم تقدامي نايش تعدو خين تقدامي مالتيو ناي وጭ እንደحرغازيهم وين تقدامي كخونلو زين سيراميك زين فتيين كماوت مالتي زين لما صاتني بلج ازلالا بطعم فتيين زغونو زنيو دمو بحرفاف كوينس قدامي درجه مالتيو زرزره انا كنسو دس يبلنن زين لما صاتين دس يلناني مالتيو እና ደቂ عبي هواي نسلس 4 خلاص كندي اخلنا نزول دمو بكاري تحسبو تخليهم حزن ابنت ناتاتكم كاري كند ايو تبازحومو كاخ عبت انس زي نغركم عداغا تبازحو تخريهم نايزي واغازي ازيتلكمني الكتما عدوا ايزخون زله منالبات هم على عدغرات وقرو شراك انس كوساس لازخل ازي الكتما عدوا ايو
ጌርካ ይብለኩም ወይ ከዓ ጌርካ ይብለኩም ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ዋይና ኩሉ ይወሲኹ ናይ ገዛ መስርሒ ኣብዚ ሕዚ ግዜ ብጣዕሚ ይወሲኹ ግን ካብዚ ብላዕሊ ከም ዘይውስኽ ተስፋ ንገብር ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ዋይ እና ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ከምዚኣ ትመስል ነይራ ዋጋ ሰራሚክ ከምዚኣ ትመስል ነይራ ናይ ማዕፆና መስትያት እንድሕር ደሊኹም ደሞ እሱጉም ብጣዕሚ ይወስኽ ከም ምውሳኽ ግን ደሞ ብኻልእ ቪድዮ ሰሪሐዮ ኣለኹ መልስ ኢልኩም ንድሕሪት ትርእይዎ ትኽእሉ ኢኹም ኣብ ቀጻሊ ኸዓንዬ ከም ብረት ስሚንቶ ሑፃ ፀፀር እምኒ እንታይ ሓድሽ ነገር እንሄ ዝብል ደሞ ሒዘልኩም ክመጽእ ክብራት ኣሕዋተይ እስካብ ሽዑ ሰሰናዩ ባይ ባይ